Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة افيكي. كما وعدتكم سابقا، اي تغيير ولا ديكور نديرو في الدار نصوره لكم. هاد الخطرة درت des étagères murales في ال coin تاع le salon. نتمنى ينالوا اعجابكم وتعطيو لي رايكم فيهم. قبل ما نوري لكم toutes les étapes، نتمنى ديروا لي abonner ولا راكو جداد في القناة، وتفعلوا زر الجرس باش هكذا يوصلكم كل جديد، وديروا like la vidéo. نبداو نهضروا على الادوات المستعملة. عندنا les chevilles à frapper، عندنا هاد les vis les grands et les petits، وعندنا ثاني هاد la bande armée. درنا aussi هاد les rails و les feuilles تاع ال placoplâtre. كنت حابة ندير 3 étagères. هنا c'est ال premier. L'étape الاولانية هي les cadres يديروهم بهاد les rails كما راكم تشوفوا في la vidéo. On a des petits vis pour fixer les cadres et les renforcer. Donc pour former les cadres, كاين des rails يديروهم à l'intérieur et les rails à l'extérieur. Ça fait donc un bon moment ملي بديت les travaux à la maison. اللي ما شافش les vidéos تاع ال carrelage، la dalle de sol كي بدلتها، نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، ونخلي لكم aussi رابط تاع المشتريات الغرفة كي بدلت la décoration، شريت certains trucs، نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، روحوا شوفوهم كي تخلصوا من هاد la vidéo. ومن بعد هاد la vidéo ان شاء الله راح ندير لكم فيديو بدلت aussi، كاين عندي باب رجعتو des étagères، شوفوا la vidéo من بعد هادي. نقول لكم قعدوا حتى la fin de la vidéo تشوفوا le résultat، جا vraiment شباب. اللي متابعني على الفيسبوك حبيت نشكركم على les messages اللي بعثتوهم لي تسقسيو عليا، merci beaucoup. هاد l'étape خلصنا les 3 cadres، ننتقلوا للمرحلة الاخرى. Pour les mesures انا اللي خيرتهم، شفت هاد ال modèle sur internet على Google Images، عجبني بزاف وحبيت ندير la même chose. هادو هما les feuilles de placoplâtre اللي رايحين يخدموا بيهم les petites étagères. في هاد l'étape الجديدة بدا يقيس باش هكذا يكوبي les feuilles de placoplâtre، يغطي بهم les cadres اللي درناهم قبيلة، les 3 cadres اللي درنا. Pour le placoplâtre خيرنا la marque تواب. ما تنساوش à la fin de la vidéo قولوا لي واش رايكم في les étagères كيفاش جاو، est-ce que عجبكم le modèle. اللي مازال ما داش abonner دير abonner، ما تخسر والو، ودير like la vidéo. ما تنساوش تتابعوني على الفيسبوك وعلى الانستغرام، نخلي لكم الروابط في صندوق الوصف. Avant ما تشريو les feuilles de placoplâtre لازم عليكم ديروا les mesures باش هكذا ما تشريوش pour rien ويقعد لكم. حنا شرينا une quantité كبيرة، خدمنا بهم des étagères pour الصالون و des grandes étagères في ال couloir. وكاين des travaux واحد اخرين aussi ومن بعد تشوفوهم في les vidéos جايين. في هاد l'étape خدا les feuilles de placoplâtre دارهم فوق les cadres. Donc هنا il a commencé par l'étagère الاول اللي تحت خلاص، وهادو مازال ما بداهمش. و les trous هادو c'est les grandes vis fixa بيهم les feuilles de placoplâtre. Donc pour chaque étage يدير une feuille de placoplâtre الفوق والتحت. هنا راه ينحي زيادة هذيك باش هكذا يجيو كيف كيف. ودوكا يزيد يغلق عليهم باش يجيو كامل كيف كيف. Donc هنا les étagères كامل خلصهم، mais ماشي هذه هي l'étape finale. كاين aussi d'autres étagères رايحة نديرهم في la chambre وبعد نصور لكم الفيديو. في هاد le salon عاودنا en même temps la dalle de sol، نصور لكم فيديو ان شاء الله تشوفوا la couleur تاع la dalle de sol. Concernant la peinture تاع الحيط رايح نعاودها aussi، mais مازال ما خيطش la peinture. كي نخلص كاع les travaux نشوف les couleurs اللي يليقوا على le salon. كاين اللي عطاو لي في les commentaires قالوا لي le gris، قالوا لي le vert، دوك نشوفو. في هاد l'étape ما صورت لكمش بزاف، donc نقول لكم juste واش دار. Entre le mur et les cadres هذوك كاين فراغ دار لهم الكولا ولا le Perlfix pour éviter يكون الفراغ هذاك. وفي الاخر aussi دارلو la pâte à joint ودارلو la bande armée. وفي الاخر دار deux couches تاع l'enduit من la marque Midi باش وصل النتيجة اللي راكم تشوفوا في la vidéo. Voilà mes amis، هنا لحقنا l'étape finale. شوفوا كيفاش جاو شابين، خرجوا كيما لقيتهم في الانترنت. هنا درت لهم une petite décoration. La plupart من الحوايج اللي درت comme décoration من la poterie تاع الفخار. رايحة نزيد لهم la peinture من الفوق، mais قبل ما نديرها لازم نشوف la peinture تاع le mur. كي ندير la peinture تاع الحيط يبان لي la couleur اللي تليق عليه. قولوا لي في التعليقات est-ce que نبدل لهم la couleur ولا نخليهم هكذا en blanc، وقولوا لي واش رايكم فيهم. لحقنا la fin de la vidéo، نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.